السلام عليكم، كي صبحتوا خوتي خواتاتي المشاهدين المتابعين؟ جمعة مباركة، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة وعواشركم مبروكة، وكنترجم الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كي بقيتو؟ كي درتو مع هاد البرد؟ الله يفاجيها علينا وعليكم وعلى المسلمين جميعا، والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. كيف بقيتو في صحيحتكم؟ هانيين؟ ابراهيم وكوثر توحشوكم بزاف بزاف، راه غير شي ظروف صحية باش غبرنا عليكم، راكم عارفين الوليدات في هاد البرد كيمرضوا ليا بزاف بزاف. دعيو معاهم بالشفاء العاجل، دعيو معاهم بالشفاء، والله يرزقنا واياكم السلامة والله يفاجيها عليكم. زيدوا دعموا كوثر وابراهيم، كوثر وابراهيم وليداتنا كاملين، شجعوهم وساندوهم ووقفوا معاهم على قبل العلاج ديالهم، لان كوثر وابراهيم طفلان من ذوي الاحتياجات الخاصة، لديهم مرض يسمى ضمور العضلات اللي دمر لهم العضلات الجسم ديالهم كاملين كاملين. ودعيو معاهم بالشفاء العاجل وساندوهم في هذه القناة، ساندوهم في هذه القناة وخدموا لهم الفيديوهات ديالهم القدامين كلهم، طلعوا لهم المشاهدة، لان الامل ديالنا في الله سبحانه وتعالى وفي المتابعين يعاونونا في هذه القناة باش ان شاء الله تكبر هذه القناة، لان الهدف كله من هذه القناة هو الاحتياجات ديالهم والمتطلبات ديالهم. بغينا نقادو الامور ديالهم. راكم عارفين الوليدات ديال ذوي الاحتياجات الخاصة كيحتاجوا بزاف الدواء، كيحتاجوا الترويض، الترويض عندهم مزمن دائما، وعندهم les couches حتى هو ضروري ومؤكد، عندهم الادوية ضرورية ومؤكده، والفحوصات الطبية وشلا شغالات. راكم عارفين يكون عندك وليد وبنيته، البنيته 13 عام والوليد 9 سنين، راه كتكون المتطلبات ديالهم كثيرة وما يصلحناش نخدمو ولا نمشيو نعاونو راسنا في شي بلاصة. مهم درنا هاد القناة باش نعاونو بها راسنا ونلبيو بها الاحتياجات ديالنا، ولكن ما لقيناش تشجيعات لان اليوتيوب ما حالفناش فيه الحظ، ولكن ربي رزقنا خوت وخواتات ما قانطينش من رحمه الله. الحمد لله الرحمة ديال الله واسعة وكثيره. الامل ديالنا في الله سبحانه وتعالى ييسر ليهم شي رزيق باش يكونوا به، وما يوقفوش على الدواء وما يوقفوش على الترويض وما يوقفوش على الاحتياجات ديالهم كاملة كاملة. وها نتوما كيف ما كتشاهدوا السي ابراهيم عمره 9 سنوات وكيقرا في الثاني ابتدائي، والحمد لله راه نجح. مشاهدين مشاهدات، بقيتو لاباس الحمد لله. دعمونا وساندونا في قناتنا وديروا هذا الفيديو رجع راس وجههم، ودعمونا في قناتنا، وجمعة مباركة. وهانتوما كتشوفونا دابا ودعاو معاه بالشفاء، ودعاو معنا بالشفاء باش نبراو ونمشيو للطبيب ان شاء الله باذن الله. لاله كوثر، السلام عليكم المتابعين العزاز، كيف بقيتو؟ لاباس؟ كيف بقيتو مع الصحيحة؟ كنتمنى الله تكونوا كاملين على خير وبخير في احسن الاحوال في احسن الظروف. توحشناكم يا المتابعين، توحشناكم. هادي شحال ما بقينا كندير لكم لا فيديوهات لا لايفات، حيت عندنا شي مشاكل صحية وصافي. وجمعه مباركة يا المتابعين، تدخل عليكم الصحة والسلامة باش ما تمنيتو في خاطركم ان شاء الله. ودعمونا يا المتابعين، وساندونا، دعمونا وساندونا في قناتنا باش تطلع باش نتعالجوا بها، وتدعوا معنا بالشفاء، تدعوا معنا وراكم عزاز وغاليين. ودايما like وال partage للعالم ام كوثر وابراهيم، وراكم عزاز وغاليين. كيف ما قالت لكم كوثر وابراهيم، شجعوهم وساندوهم في هذه القناة وديروا ليهم j'aime j'aime j'aime، وجمعه مباركة، وبارطاجيو القناة ديالنا مع خوتكم وخواتاتكم، واللي بغى يساعدهم واللي بغى يعاونهم واخا حتى ب les couches ولا الدواء، فضلا وليس امرا، ولكم الاجر والثواب والمغفرة، واللي دار شي حاجة يلقاها في ميزان حسنات. وشكرا للمتابعين ديالنا كاملين اللي ساندونا وواقفين معانا، الله يرزقهم جنة الفردوس الاعلى، لانهم كيمدوا لينا يد المساعدة بالبصمه والمشاهدة واللي قدروا عليه كله كيديروه. شكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا الناس اللي توحشونا وكيتواصلوا معنا، كيقولوا لنا فين غبرتوا. وها نتوما خوتي خواتاتي، دعاو مع هاد الوليدات، دعاو مع كوثر وابراهيم بالشفاء العاجل، والله يشافي مرضانا ومرضى المسلمين جميعا، ويشافي كل مريض يتألم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر. اللهم إن كان رزقا في السماء فأنزله، إن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، إن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. تعاونوا معنا يا متسبين بالشفاء، تعاونوا معنا، راكم عزاز وغاليين، وراكم في القلب ديال وفي القلب. بسلام، bye bye. like والجرس. بسلامة. ابراهيم bye bye المتابعين. bye bye. هو واحد القليب والجرس، ما تنساوش.